Good morning girls. درسنا اليوم Unit 7 Lesson 7 Use blue or black ink. استخدم الحبر الأزرق أو الأسود. بهذا الدرس عندنا استمارة راح نمليها باستخدام الكلمات المعطينا إياهن هنا. Complete the form with the correct words from the list. أكمل القائمة باستخدام الكلمات الصحيحة من هذه الموجودة عندنا هنا. Address عنوان attach أضف then هو مستخدمها date تاريخ date of birth تاريخ الولادة email first name الاسم الأول gender معناتها نوع الجنس ink حبر language لغة middle name الاسم الوسط mobile رقم التليفون nationality الجنسية occupation اللي هو مثلا طالب موظف occupation post بريد signature توقيع status متزوج أعزب شنو الحالة الاجتماعية surname الاسم العائلة telephone تليفون title اللي هو العنوان. If you are interested in being a volunteer at the Babylon Festival إذا كنت مهتم أو ترغب بأن تكون متطوع في مهرجان بابل please complete this form in block. أكمل هذه القائمة بالبلوك capital يعني بالحروف الكبيرة. Use blue or black ink. استخدم الحبر الأزرق أو الأسود. And return it to the Babylon Festival Committee by address. وأرسلها إلى بابلون مهرجان بابل منظمة مهرجان بابل بهذا العنوان. At the address. Please فراغ a recent photo. Please attach a recent photo. رجاء أضف معها صورة حديثة. عندنا هنا الفورم راح نكمل فيها. هو أول مرة مطينا حالها بس يريد من عندنا الأسئلة مالتهم. آدم بين الفيرست نيم آدم جون الميدل نيم مارتن اللي هو السيرنيم اسم العائلة واسم الوسط واسمه هو 18/9/1989 أكيد يكون date of birth تاريخ الولادة. هنا عندنا مطينا ميل فإذا يحكي عن الجندر نوع الجنس. title معناتها شنو هو رجل امرأة شو يقولوا له مستر مسز دكتور فإذا هو مستر. material status material status single يعني الحالة الاجتماعية single. مطينا هنا British إذن هي شنو nationality British جنسيته بريطاني. occupation شنو نوع الوظيفة مالته student طالب. PO Box 1499 إيراك إذن هو البريد post home telephone رقم البيت هاتف البيت 434445 mobile phone 553268. مطينا هنا address فإذا هو email address بما أنه هنا مكتوب @hotmail.com فإذا هو email address. آدم جون مارتن هنا عندنا signature توقيع. هنا عندنا date تاريخ
3rd January 2006 تاريخ ملء للاستمارة. referred فراغ for corresponding English. هنا عندنا آخر شي نباوع شنو preferred language. preferred language اللغة المفضلة عندك هو English الإنجليزية. هذا كان طريقة ملء الاستمارة. المغزى من عندها إنه نعرف إنه نقرأ من عندها نتعلم على هذين الكلمات مال الاستمارة. كلمات الاستمارة اللي نعرفها حتى نملي أي استمارة ما يكون علينا غريب. عندنا بالأكتيفيتي بوك موجود عندنا الفيرست نيم معناتها الاسم الأول، مثلا فاطمة. السيرنيم الاسم العائلة. الأعرجي الأيج العمر كذا سنة. الجندر female امرأة. الأوكيبيشن شنو المهنة مالتي موظفة. مدرسة مثلا teacher. nationality شنو الجنسية مالتي Iraqi عراقية. languages مثلا نقول اللغات المتحدثة اللي هي Arabic English عربي وإنجليزي. number 8 how long have you been in Britain صار لك إيش كثر في بريطانيا مثلا نقول 2 years. favorite sports الرياضة المفضلة مثلا نقول football. experiences as a sports instructor شنو الخبرة مالتك على إنك مدرب رياضة مثلا none أنا ما عندي أي خبرة فأكتب none. هذا هنا موجود عندنا مثال ثاني على شلون نملي الاستمارة. name Giorgio Palmero. age 18. nationality British. experiences يعني شنو experiences الخبرة. he has been modeling for 3 years كان يشتغل عارض أزياء لمدة 3 سنوات. he has done 30 modeling jobs so far اشتغل كعارض أزياء 30 مرة لحد الآن. top pay أعلى سعر حصل عليه على الموديلينج هو 613 euros for 2 days on a jeans advertisement لمدة يومين لعرض أزياء. height اللي هو الطول 1 متر 98. weight الوزن 81 كيلوز. chest عرض الصدر 70 centimeters. waist الخصر 85 centimeters. shoe size 42 رقم الحذاء 42. ambition يعني شنو طموحه to be an actor أن يصبح ممثل. فالهوم وورك مالتكم راح يكون عبارة عن تسوولي قائمة شلون هاي تكتبي لي بيها معلوماتك العمر الناشوناليتي الاكسبيرينس وتخترعين انت من يمك شنو الاكسبيرينس وشنو الامبيشن مالتك وتسوي لي اهم شيء تملي لي الاستمارة. هذا راح يكون الهوم وورك. good luck.